What is a character? A character is a person, animal, being, creature, or thing in a story. Writers use characters to perform the actions and speak dialogue, moving the story along a plot line. A story can have only one character, protagonist, and still be a complete story. The character's conflict may be an inner one within him, herself, or a conflict within something natural, such as climbing a mountain. Most stories have multiple characters interacting with one of them as the antagonist, causing a conflict for the protagonist. The importance of characters. Characters are what make stories. Without a character, there is no story to tell, only a lot of scenery. الشخصية القصصية هي أحد الأفراد الخياليين أو الواقعيين الذين تدور حولهم أحداث القصة، ويجب على القاص أن يتقن اختيار الشخصيات التي يوظفها للتعبير عن الأفكار. كما أن القصة القصيرة لا تحتمل الإسهاب في رسم الشخصيات، وتعد الشخصيات العمود الفقري للقصة، إذ ترتبط بها الأحداث، فلا يمكن أن يقوم حدث بدون شخصية. ولا يشترط في الشخصيات أن تكون إنسانية، فمن الممكن أن تكون من الحيوانات أو النباتات أو الجماد، قد تكون رمزية أو حقيقية. وليست القصة القصيرة كالرواية في حشدها لعدد كبير من الأشخاص، إذ لا تتسع في الغالب إلا لشخصية واحدة أو شخصيتين. Character types, flat characters. These characters are built around a single quality or idea, and they are presented to the reader in outline form, without much detail. They can be described in a single phrase or sentence. الشخصية البسيطة وهي الشخصية التي لا يطرأ عليها أي تغيير، فلا تتطور ولا تنمو. Dynamic developed characters. These are characters who undergo a change from the beginning to the end of the story. الشخصية الديناميكية أو النامية هي الشخص الذي يتغير مع مرور الوقت، عادة نتيجة لحل نزاع مركزي أو مواجهة أزمة كبيرة. معظم الشخصيات الديناميكية تميل إلى أن تكون مركزية، لأن حل الصراع هو الدور الرئيسي للشخصيات المركزية، وهي التي تتكشف تدريجيا خلال القصة وتتطور بتطور حوادثها، ويكون تطورها عادة نتيجة لتفاعلها المستمر مع هذه الحوادث، وقد يكون هذا التفاعل ظاهرا أو خفيا، وقد ينتهي بالغلبة أو الإخفاق. إن المعيار الذي تتميز به الشخصية النامية هو قدرتها الدائمة على مفاجأتنا بطريقة مقنعة، فإذا لم تفاجئنا بعمل جديد أو بصفة لا نعرفها، فهي بمعنى ذلك مسطحة. Static characters. These are characters who remain essentially the same from the beginning to the end of the story. الشخصية المسطحة أو الثابتة هي الشخصية التي تلزم في القصة حال تكاد تكون ثابتة، فلا تلحظ في مواقفها تبدلاً، ولا في سلوكها ومواقفها تغيراً أو تطوراً، ذلك لأنها تبنى عادة حول فكرة واحدة أو صفة لا تتغير طوال القصة، فلا تؤثر فيها الحوادث ولا تأخذ منها شيئاً. ويمثلها شخصيات المصلحين ورجال الدين والضباط والفرسان والأصدقاء وما شابه ذلك. Wrong characters. These characters are as complex as real people. Their motivations are complicated, and the more important they are, the more readers know about them. الشخصية الدائرية هي أي شخص لديه شخصية معقدة، غالباً ما يتم تصويره على أنه شخص متعارض ومتناقض. Stoic stereotyped character is a person who can endure pain or hardship without showing their feelings or complaining. It occurs repeatedly as the humble hero and the loyal servant. الشخصية الرواقية أو النمطية أو الرزينة، وهي الشخصية التي يمكن أن تتحمل الألم أو المشقة دون إظهار مشاعرها أو الشكوى أو تتذمر.
وعادة هذه الصفات موجودة في شخصيات مثل البطل المتواضع والخادم المخلص. The development of a character. نمو وتطور الشخصية. في البداية تكون حياة الشخصية مستقرة وهادئة، وفجأة سوف يتعرض لحادث معين، وهذه الحادثة سوف تغير من حياته إلى أجل مسمى. تظهر عليه أعراض الضعف في الشخصية، وتعتبر هذه المشكلة هي أول صفعة يتعرض إليها في حياته، أو تسبب له مشكلة معينة. هذه المشكلة سوف تستمر وتتصاعد بتصاعد الأحداث إلى أن يحدث التغيير الأساسي في هذه الشخصية turning point بسبب مشكلة ثانية تحدث أيضا. وتستمر هذه المشاكل إلى أن تفقد هذه الشخصية الأمل في حلها، وما يسمى بالبريكنج بوينت، إلى أن تصل هذه المشاكل بالشخصية إلى الذروة أو الكلايمكس، وهنا يبدأ بإيجاد الحل. ورغم الصراع الذي يواجهه إلا أنه سوف يصل إلى القمة ويجد الحل. بعد ذلك تبدأ الحلول بالظهور، وقد لا يجد حل نهائيا، وفي النهاية سوف تنتهي القصة أما بموت البطل أو بإيجاده للحل. سيجد البطل نفسه قد تغير تماما من حالة الاستقرار إلى حالة الحركة والمشاكل إلى حالة الاستقرار مرة ثانية، لكنه سيجد نفسه أنه قد تغير. قد يكون شريرا تحول إلى الخير، أو قد يكون خيرا تحول إلى الشر، وهكذا. Concerning the main characters, there are two types. Number one, protagonist. This is the main character around which the whole story revolves. The decisions made by this character will be affected by a conflict from within or external through another character, nature, technology, society, or fate. ومن الجدير بالذكر أن الشخصية تقسم إلى عدة أنواع، وهي الشخصية الرئيسية، حيث تتمتع هذه الشخصية بالفاعلية والنمو والاستقلالية في رأيها، كما إنها مسؤولة عن تجسيد الحدث، وبالتالي فهي تعتبر شخصية صعبة التكوين، وهي أساس القصة القصيرة ومحورها الذي يتم من خلاله إيصال الأفكار وعرض الأحداث، علما بأن لها 3 أبعاد مهمة، هي البعد النفسي الذي يشمل سلوك الشخصية ومزاجها وأفكارها ومشاعرها، والبعد الجسدي الذي يتمثل بوصف الجسد الخارجي كالوزن والطول والعمر وغيره، والبعد الاجتماعي الذي يتمثل بثقافة الشخصية ونشاطها ودينها وطبقتها الاجتماعية التي تنتمي إليها. 2. Antagonist. The character or group of characters causes the conflict for the protagonist. However, the antagonist could be the protagonist who is torn by a problem within. Most times, something external is causing the problem. A group of people causing the conflict would be considered society, perhaps the members of a team, community, or institution. Additionally, the antagonist could be a part of nature, such as an animal, the weather, a mountain, or a lake. A different kind of antagonist would be an item such as a pen, car, phone, carpet, etc. These are all considered technology, since they are instruments or tools to complete the job. Finally, if the conflict comes from something out of the character's control, the antagonist is fate. الشخصية المعارضة، وهي شخصية تتمتع بالقوة وتعرقل أهداف الشخصية الرئيسية، مما يساعد في تنمية الصراع بينهما، إلا أن لها دورا كبيرا في بناء الأحداث وتناميها، أو قد تكون عنصرية دينية. وكذلك هناك نوع آخر هو الفوارق الطبقية، أي the class distinction.
قد يكون الخصم أو العدو أو الند شخص واحد مفرد، امرأة أو رجل، وقد تكون الطبيعة مثل الصحراء، الفيضانات، الثلوج، الجبال وغيرها من الظواهر الطبيعية، وكذلك الحيوانات. وقد يكون المجتمع هو الند والخصم. عادة ما تكون المشاكل التي تواجه الفرد بسبب المجتمع هي أما racism، عنصرية. هذه العنصرية قد تكون عرقية وقد تكون بسبب الجنس، فمثلا ضد الرجل أو ضد المرأة، يكون المجتمع ضد الرجل أو المرأة، أو يكون المجتمع ضد عرق معين، مثلا ضد الغجر أو الأفارقة، أو قد تكون عنصرية دينية. وكذلك هناك نوع آخر هو الفوارق الطبقية، أي the class distinction. أما الآن فقد ظهر ند وخصم آخر على الساحة، وهو العقل الإلكتروني أو الإنسان الآلي، متمثلا بالكمبيوتر أو الأجهزة التكنولوجية الأخرى. Minor characters. These are the other characters in a story. They are not as important as the major characters, but still play a large part in the story. Their actions help drive the story forward. They may impact the decisions the protagonist or antagonist make, either helping or interfering with the conflict. الشخصية الثانوية أو المساعدة تعد أقل أهمية من الشخصية الرئيسية في القصة، إلا أنها تؤدي بعض الأدوار المهمة في نمو الأحداث وفي حياة الشخصية الرئيسية. How to analyze or study a character. Number 1, through the author's physical description of them. 2, their actions. 3, their speech and words. 4, through what other characters say and think about them. كيف يمكننا أن نحلل الشخصية؟ يتم تحليل الشخصية من خلال ما يلي. أولاً، يقوم الكاتب بوصف دقيق لهذه الشخصية، أي يستخدم الصفات كبخيل، غني، فقير، طويل، سمين، كبير بالعمر، وهكذا. ثانياً، من خلال الأفعال التي تقوم بها هذه الشخصية، قد تكون أفعال جيدة وقد تكون سيئة. من خلال الكلام أو العبارات أو الجمل التي يستخدمها هذه الشخصية، فمثلا العالم الجمل التي يستخدمها تختلف عن الجمل التي يستخدمها المجرم أو رئيس العصابة. النقطة الأخيرة وهي من خلال ما يقوله أو تقوله الشخصيات الأخرى عن هذه الشخصية، أو ما تفكر به الشخصيات الأخرى عن هذه الشخصية. In order to analyze a character, you may ask yourself the following questions. Who is the main character? Are the main character and the other characters described through dialogue, by the way they speak, dialect, or slang, for instance? Has the author described the characters by physical appearance, thoughts and feelings, and interaction, the way they act towards others? Are they static, flat characters who don't change? Are they dynamic, round characters who do change? What type of characters are they? What qualities stand out? Are they stereotypes? هنالك بعض الأسئلة التي قد تطرح على نفسك أثناء تحليل الشخصية، وهي: من هي الشخصية الرئيسية؟ هل يتم وصف الشخصية الرئيسية والشخصيات الأخرى من خلال الحوار بالطريقة التي يتحدثون بها كلهجتهم أو استخدامهم اللهجة العامية على سبيل المثال؟ هل وصف المؤلف الشخصيات من خلال البعد الجسدي أو البعد النفسي كالأفكار والمشاعر وتفاعلها مع الشخصيات الأخرى؟ هل هي شخصيات ثابتة لا تتغير؟ أم هي ديناميكية أو نامية أي تتغير؟ أي نوع من هذه الشخصيات؟ ما هي الصفات البارزة؟ هل هي شخصيات نمطية؟ Thank you.